اكيد كلشي عارف هاد الاماراتي اللي كان دار ال buzz هاد الايام وجا المغرب وبدا كيهضر مع الخليجيين وكيقول لهم اجيو المغرب، اجيو تزوجوا هنا بالبنات ديال 14 عام، راه القانون كيسمح انك تزوج ببنت 14 عام. وبدا كيكذب وكيزيد في الهضرة. وحنا كنعرفوا ان المغرب مجتمع مدني اللي خدم بزاف ديال السنوات وكيمنع من زواج القاصرات، الزواج قبل من 18 عام ما كاينش في المغرب. هذا بدا كيشجع الاجانب او الخليجيين باش يجيو ويتزوجوا بالقصر في المغرب، وهذا الشيء ممنوع حنا في القانون، حنا كمغاربه عارفينه. الحمد لله اليوم من يرجع لبلادو الامارات، حكمت عليه ب3 سنوات سجن نافذا و5 الملايين درهم إماراتي، يعني بما يقدر ب1 مليون أورو، 150,000 أورو. ومن هنا كيبان لينا حتى الإمارات فعندها قانونها وما كتبغيش تسيء الدول. وحنا عارفين ان هاد السيد طلع وكذب، نشا بغى يدير البلباله. هو انا شفتيه تقول اللحية، je sais pas، انا ما نبقاش نهضر على المظهر ديالو هكا، ولكن راه خدا الجزاء ديالو. وعرفتي شحال مليون اورو، 150,000 اورو؟ وسير دابا جمعها، غتخلص طول حياتك. علاش؟ على كلمة قلتي على فمك، ولا كنت تستاهل.